شباب، صباح الخير، بداية اسبوع موفقه. ما عرفتوش سمعتوا الخبر او لا، ان جوجل غادي ت supprimer les Gmail اللي دازت عليهم عامين وما دخلوش لهم مالهم او ما استخدموهمش مالهم. هذا الخبر بطبيعة الحال خاصنا ننتبهوا معاه، لانه اكثريتنا حنا كنديروا des emails de secours في ال Gmail، وبالتالي كتقدر تكون رابطو مع فيسبوك، رابطو مع des comptes soit professionnels ولا personnels ديالك. فإلا مشات تسوبريماتو ال Gmail، يقدر لا قدر الله توقع الفضيحة اللي كانت وقعت مع شركة مايكروسوفت مع المنتوج ديالها Hotmail، حيت حتى هي ناضت سوبريمات les emails اللي ما الناس ما كيستخدموهمش، وبالتالي ولاو les hackers او لا اطفال الهاكر كيمشيو كيديروا l'adresse de récupération لشي compte فيسبوك بهذاك ال Hotmail اللي تسوبريما، هكا كيطير المول ال compte ديالو. فلهذا الله يرضي عليكم، ردوا البال من هذه النقطه. اللي عنده شي Gmail ديروا adresse secours، شي لعيبة يدخل لهذاك ال Gmail باش يعاود ينشط.